ونخدم اخويا عامل النظافة وما نبقاش مريح. حتى لا، خصك دابا تعلم الصنعة ان شاء الله. انت الصنعة هي اللي خدامه. mini vlog. اول حاجة غنبداو بها النهار ديالنا هي صلاة الفجر ومع الجماعه، واحسن حاجة قدرت ديرها في النهار ديالك اخوتي. ومن بعد تحركنا نيشان السكينة ديالي، غادي نوجدوا الفطور ديالنا، نفطروا نعرقوها مع راسنا مزيان. ومن بعد غادي يخرج خويا ان شاء الله باش يدبر شي خدمة ولا صنعه ولا اللي كاين، حيت رجع عندي من اسفي. ومن بعد غنزير السباط ديالي وغنخرج في امان الله نيشان ان شاء الله الخدمة ديالي. وانا غادي هنا في امان الله موكل على الله، ما نوقف حتى لل parc. ومن بعد نحط الحديدة ديالي في البلايصه ديالها، وغادي يكون الراجل اللي يخدم معايا اليوم هو هذا الراجل. ومن بعد تحركنا نيشان ال secteur ديالنا، غنعطي لهذا الراجل مسكين ميكا ديال الخبز ويقول لي الله يرحم الوالدين. واحسن حاجة نبداو بها النهار ديالنا هي رحم الوالدين. هو جا الدري تا هو يكبر بيا وغيتصور معايا، ومن بعد غادي نفينيو الباقه مزيان ونمشيو ونخليوه. وبعض الناس الله يهديهم كيخليو دائما البركاسه خاوية وكيرميو لينا الزبل في الارض. صراحة راه كتزيدونا تماره، والله يهدي هاد الناس اللي كيديروا هاد السلوك. حيت اصعب حاجة هي فاش كتلقى بركاسه خاوية ولا يلاه خويتيها وكتجي كتلقى خلاو يرميو فيها وكيرميو لك في الارض، حيت كتزيدونا تماره. والله يهدي الناس اللي كيديروا هاد الفعايل هادو، حيت راه ما فعايل ما والو. المهم حنا خدامين اخوت كما كتشوفوا، كاين ال finition والنظافة والنقا. هنا نجي نجمعوا داكشي اللي كاين في الجناب ديال الباكا ونرمي في الباكا نيشان، حتى غتبان ليا هاد المشة هادي مسكينه جاية طالبه ضيف الله وباغا تاكل، وغيشوفها صاحبي وغيجي غادي يباني يمين غامل البركاسه ويحط لها تاكل. وانا نكون جمعت داكشي اللي في الجناب ديالها باش يطلع الباكا. من بعد طلعها فينيت البلاصة ديالها مزيان، ونحيد لي الكروشيات ونخلو المشيشه كتاكل. وحنا مشينا حتى يجي يوقفوا عليا الدراري ويقول لي حنا راه من النواحي ديال اسفي، حتى هما خدامين الله يسهل عليهم، والله يسهل اي واحد كيجيبها من فم السبع وكيجيبها حلالا طيبة. وهنا غيتصور معايا تصاويره ناضيه وغيمشيو، وانا غنحيد داكشي اللي كاين في الجناب ديال الباكا الكبيرة. ومن بعد نجمع عليها داكشي ونركب الكروشيات حتى تجي هاد المراة هادي ونخوي لها الطار وتقول لي الله يرحم الوالدين. واحسن حاجة كما كنقول لكم هي ديما كتجمع رحمه لوالديك بخصوص في هاد الخدمة، والله يسهل اي واحد كيجيبها حلالا طيبة. هنا يكون ادى الاذان، غنحيدوا الحوايج ديالنا وغنمشيو نيشان ان شاء الله باش نتوضاو، ومن بعد نصليو الظهر وعاد غادي نرجعوا للخدمة. واول حاجة غندير هي غادي ناكلوا الغديوه ديالنا اخوتي، نعرقوها مع راسنا مزيان ونهبطوا خدامين عاوتاني. ما كاين ال finition والنظافة والنقا. وانا عارف راسي باللي كنغبر عليكم شوية غير مع الظروف والمشاكل، الله يسهل اي واحد وربي يفرج على اي واحد قلبه زوين. ما كنبغيش نزيد نغبر بزاف بزاف، واخا انا عارف باللي بزاف ديال الناس كيتوحشوا الفيديوهات ديالي وكنقرا الميساجات ديالكم كتقول لي فين غبرت. انا راه مع الوقت وربي يسهل على الجميع. وانا جوج الدراري هما خدامين اجي تصوروا معايا، وكما كنقول لكم باللي ماشي غير انا اللي كنخرج وكنجيبها حلالا طيبة، راه بزاف ديال ولاد الناس وبنات الناس وعيالات ورجال كيجيبوها حلالا طيبة، وربي يسهل اي واحد كيجيبها من فم السبع. والانسان غير يصبر مهما يكونوا المشاكل ومهما تكون الظروف، اكيد اجي واحد النهار ربي غادي يفرجها غادي يفرجها. وهنا كما كتشوفوا باقا خاوية والزبل كاين في الارض، ولكن مع من النظافة راه ما عليك غير nettoyage والنظافة والنقا كما كتشوفوا. وحنا خدامين اخوتي، كاين جمع ورمي في الكاميو ورمي في الباقه. هنا نخوي الدري الطارو ويقول لي الله يرحم الوالدين، وانا غندير les j'aime. ومن بعد غادي يمشي، واخيرا غادي نكونوا سالينا الخدمة ديالنا وغنتحركوا في امان الله نيشان ان شاء الله باش نمشيو نخويو الكاميو. من بعد ما خوينا الكاميو غادي نجي نجيب هاد القريعه ديال الماء وغنسلم على الراجل اللي كان خدام معايا اليوم، وغنتحرك نيشان باش نصلي العصر. وعاد مورا غنهز الحديدة ديالي وغنتحرك في امان الله نيشان ان شاء الله باش نمشي فين كنسكن. وقبل ما غنمشي ضروري غادي نتقداو معنا مسائلات خاصونا ديال الدار، وغنطرقوا الجزار اخوتي اللي قال لي حتى هو راه من النواحي ديال اسفي الله يسهل عليه، وكذلك خضار تقدينا من عنده. وعاد اخيرا ان شاء الله غنشد الطريق نيشان للسكينه ديالي. ومع غنوصل اول حاجة غادي ندير هي غنبدل الحوايج ديالو ونضربها بشي دويشه، ومن بعد غادي نلقى خويا غادي يكون جا حتى هو. بقاو نقلبو ان شاء الله شي نلقاو شي خديمه زوين، شي خدامه ولا شي صناعة، المهم ما نريحش. ومن بعد غادي نتحركوا نيشان باش نمشيو نصليو صلاة المغرب، حيت المغرب غادي يكون اذن. ومن بعد ما صلينا غنريحوا في الجامع باش نقراو سورة الكهف، حيت غدا ان شاء الله غتكون الجمعة. وهنا هكا غيكون داز نهاري. وما تنساوش اللي ما دايرش متابعه خاصك دير متابعه باش العائلة تزيد تكبر، وربي يسهل اي واحد قلبه زوين. ونتشافوا ان شاء الله في mini vlog جديد.